إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس الإكسل للمبتدئين. اليوم غادي نشوفوا إن شاء الله لا سيزي ديال لي دوني في لي سيلول و لا كوريكسيون اوتوماتيك ولا لا كوريكسيون اون كور دو فراب. دونك اول شيء في لا سيزي الا بغينا نسيزيو شي حاجه خصنا نسيليكسيونيو ديك لا سيلول اللي بغينا نسيزيو ونبداو نسيزيو. مثلا غادي نسيزيو لي شيف، نبداو مثلا بلي موا باغ اكزومبل هكا نديرو موا. اول شيء ملي تنبدا نسيزي الا لاحظتوا معايا نعاود موا قبل ما تنسالي تيعطيني هاد الجوج ديال لي زونغلي. اذا الا بغيت نكمل نفاليدي هاد الشيء تندير اونطري بهادي، ولا بغيت نحيدها ديفينيتيفمون تنكليكي على هادي. دونك لا فاليداسيون تدار بهادي. دونك اون فوا تنكليكي على هنا دونك هاد لو موا راه تفاليدات. سينو هاد لوبيراسيون ممكن نديرها غير بالكلافي. دونك موا باغ اكزومبل الا بغيت نكمل في لا سيزي ندير اونطري. دونك ها هي درت اونطري. الا بغيت نحبس لا سيزي باغ اكزومبل نحيد لا سيزي تندير غير ايشاب. دونك الا درت ايشاب بحال هكا انا نوريكم ايشاب بحال درت انولي. دونك هذه هي لوبيراسيون. دونك كاين عندي فاليدي اي بوي انولي. دونك بالنسبه لنا هنايا الحاجه الثانيه مثلا بديت تنسيزي لي دوني ديالي باغ اكزومبل واحد في 125 124 123 باغ اكزومبل. دونك هنايا الا بغيت واحد المساله مهمه الا وهي لا كوريكسيون اورتوغرافيك اون كور دو فراب ولا لا كوريكسيون اون جينيرال. دونك من هنا بغيت ناكتيفيها غادي نمشي للفيشي وغادي ندير اوبسيون وغنمشي لفيريفيكاسيون وغنمشي اوبسيون دو كوريكسيون اوتوماتيك. دونك اون فوا تفتح لي هذه خصني نلقى الا بغيت ناكتيفيها خصني نكوشي هاد كوريكسيون اون كور دو فراب. دونك هاد كوريكسيون اون كور دو فراب هنايا في هاد البلاصه عندي هنايا عندي لا ليست ديال الاشياء اللي ممكن اللي غدار لها لا كوريكسيون اون كور دو فراب. دونك من هنا ممكن ايضا نزيد شي حوايج. مثلا الا كنت غنكتب جمل طويله مولف ديما تنكتبها ممكن نزيدها هنايا باغ اكزومبل سو كي في سيتادير. باغ اكزومبل الا بغيت ندير مثلا سو كي في ندير اس كيو اف وهي سو كي في. دونك هكا غادي نديرها اجوتي. دونك ها هي تزادت عندي انا ديجا كنت زدت حتى سيتادير. دونك حنا نشوفوا كيفاش ندير اوكي وندير اوكي هنايا. دونك اون فوا بقيت تنسيزي بغيت ندير مثلا هاد سو كيفي نكتب غير اس كيو اف وندير فاليداسيون. دونك ها هو عطاتني سو كيفي هنايا. دونك الا كانت عندي باغ اكزومبل شي جمل تتعاود عندي وجمل تكون طويله ممكن ندخلها هنايا تنخدم بها في الاكسل بزاف. ولا مثلا كما لاحظتوا نديرو تيست واحد اخر سيتادير داير لها اس ا تي. دونك اوتوماتيكمون يا اما الفاليداسيون تنديرها بهادي يا اما نديرها بطابيلاسيون يا اما نديرها باونطري. دونك اونطري تنهبط لا سيلول اللي لتحت. دونك في الاكسل الا بغيت نفاليدي لا سيلول الا بركت على اونطري تنهبط لا سيلول اللي لتحت. الا بغيت نمشي لا سيلول اللي حدايا قدامي تنمشي بطابيلاسيون. دونك هادشي اللي كاين. بغيت نرجع تنكليكي على شيفت وطابيلاسيون نرجع لا سيلول ديالي بحال رجع طابيلاسيون. مثلا تتمشي ليا اليمين ممكن نرجع بشيفت طابيلاسيون اليسار. دونك ولا شيفت اونطري نطلع للفوق. دونك شيفت اونطري تنطلع للفوق وشيفت طابيلاسيون ترجع لليسار واونطري تنهبط لتحت. دونك وشيفت اونطري نطلع للفوق مثلا هيا. دونك هذا هو الفيديو ديال اليوم. شفنا فيه كيفاش نسيزيو مثلا عادي. دونك لا سيزي تدخل عاديه وشفنا هاد لوبسيون ديال لا كوريكسيون اوتوماتيك اللي مهمه جدا ان شاء الله غادي نحتاجوها في الدروس القادمه ان شاء الله. وشكرا.